الكلب عندك يا كبير، ما يصحش تقعد هنا وتسيب ريتال لحالها، أكيد هتموت من القهرة. وإذا كنت أنت حزين جراط، هي حزنها 24. اسألنا. أنا جربت قبلها ودعيت من ربنا إنها تدوك اللي أنا دكته، وقلبها يتكسر كيف ما كسرت قلبي وجهرتني. أنت عايزة إيه دلوقتي يا مفيدة؟ وإيه اللي جابك؟ عايزة أقول لك إن اللي حصل ده ذنب عبد الحكيم ولدي ولدك. عارفة اللي هتقوله؟ هتقول إنك مش ناسي وإنك قلبت الدنيا عليه، وإنه لسه في بالك. أنا تعبان قوي، مش مصدق إن عبد الله راح خلاص. ليه؟ عملت أنا إيه عشان يحصل لي كل ده؟ عملت إيه؟ لا، عملت كتير يا حسن، مش أنت وبس، كل اللي في البيت الكبير عملوا كتير، وأنا قدامك. بص لزين وأنت تعرف عملت إيه. أنا اللي كنت بتمنى لك الرضا ترضى، أنا اللي رضيت أكون مقدس ليك ولكل واحد في البيت، بس أعيش وربي ولدي والجربة حيطان يلموني. طلقتني وأنا ماليش بيت ولا سند، سبتني وأنا ما عارفش ولدي فين ولا مع مين. بعد ده كله بتسأل نفسك عملت إيه؟ هو ده اللي انت جاي تقول يا مفيدة؟ جاي تشوفي حسن وهو مكسور؟ والله ما كان قصدي موت الواد، ربنا عالم، هو عمره كده. لو كان مكتوب لعمر كان عايش. ذنبي ايه بس يا ربي؟ ذنبي ايه بس في كريمة قتل؟ مليش فيها ذنب، بس انا خايفة. مش بس خايفة، ده انا مرعوبة. يا نهار، مش فايت لو حد عرف من عيلة عبد الحكيم، دول مش هيرحموني، دول مش هيقتلوني وبس، دول هيولعوا فيا. صعبان عليا اللي في ريتال والله، بس عملي كان غصب عني. ليه مش عايزة نشوف حزنك يا جبرية؟ ليه مش عايزة تحزني لحزننا؟ ليه مش عايزة قلبك يوجعك على اللي قلبنا وجعنا عليه؟ أنا قلبي ما بيوجعنيش على حد. لازم يوجعك، إحنا قلبنا مش حجر. لو الحزن ما كلناش على اولادنا وعلى اللي بنحبهم، هنحزنوا على مين؟ انت حزينه مش قادره تصلبي طولك من الحزن، ابكي يا جبريه، ده ما يكتمش البكا غير القلب الميت. انا قلبي مات من زمان والروح ما هتعودلوش تاني. لا، عينيكي بتقول غير كده، قلبك لسه فيه الروح. ابكي يا جبري، والولي لو ده اللي هيريحك. اصرخي خلي الدنيا كلها تسمع صوتك، اوعي تكتمي. خدنا ايه من قسوة القلب؟ قسوة القلب عمت عينينا، ما خلتناش نشوف الحلو اللي فينا. اللي حصل كبير واللي راح غالي، يمكن اللي حصل دي حصل عشان نفوق. ابكي يا جبرية، البكا بيلين القلب. اطلع يا جبرية لولدك، خديه في حضنك، طبطبي عليه.
خليه يطلع الهم اللي فيه. حسن تعال حبيبي ما تطلعش، عاوز اتكلم معاك كلمتين. في ايه؟ عاوزك تجيب رتال. حتى تقعد معك هنا في البيت وانا هقعد مع ريم. ما هو كمان ما يصحش ان اعملها وحده يعني. انت عايزه ايه يا ام؟ تحمد ربنا على كل حاجه وتبقى عارف انه ان شاء الله هيعوضك خير. خايفه على والد مروان مش كده؟ ليه هو؟ ماله ولد مروان؟ ربنا يخليه ويحفظه يتربى في عز ابوه وعزك انت كمان، ما انت عمه حبيبه. ايوه عمه اللي لازم يحبه وياخده في حضنه ويكبر تحت يده، ولو الواد اتوجع يترمي في حضنه ويطمنه واقول له ان الدنيا دي ما تسواش. طول عمرك الضحكة الحلوة في بيت عبد الحكيم. عايزة تقولي ايه يا أمّا؟ يا أم مروان. أم مروان أم حسن كمان. أنت قلبي وهو عيني وأنتوا التنين روح قلبي والله. سامي يكون الدنيا ما عايزانيش افرح يا امه. تعاقبني على طيبة قلبي. بس انا غلطان ما سمعتش كلامك. ايوه غلطان. كلامك كله طلع صح. كان لازم ابقى جبل. رصاصة تنطلق في قلب اللي يفكر يرشني بالميه.